يستعد النجم المغربي سعد المجرد خلال الفترة القادمة لطرح أغنية مصرية جديدة ستحمل عنوان بشوفك، وكشفت تقارير إعلامية مصرية أن المجرد انتهى يوم السبت الماضي من تسجيل الأغنية التي تعاون من خلالها مع الشاعر أمير طعيمة على مستوى الكلمات، وعزيز الشافعي في اللحن، وأحمد وحيد كينغ في التوزيع، وهندسة صوتية هاني محروس. وفي سياق آخر، شارك الفنان المغربي سعد المجرد مع متابعيه على حسابه الشخصي بالإنستغرام فيديو له وهو يرقص على أنغام أغنية صديقه الفنان المغربي زهير بهاوي الجديدة مقدر، وظهر الفنان وهو سعيد بالأغنية، كما عبر من خلال تدوين أرفقه بالفيديو عن مدى إعجابه بها وكتب أحببت هذه الأغنية، برافو أخي زهير. وبعد نشره للفيديو رد بهاوي على المجرد من خلال تعليقات شاكرا إياه على الدعم والتشجيع قائلا القلب الأبيض شكرا خوة ديالي.